صباح الفل، صباح الورد، صباح الياسمين على عيونكم يا اجمل متابعين. عاملين ايه؟ وحشتوني كتير. يا رب تكونوا بالف خير. هنعمل بقى ايه مع بعض النهارده؟ القرص الفلاحي بطريقه اقتصاديه وجميله جدا. مش هتكلفك اي حاجه، دايما هتعمليها وهتحطيها في التلاجة واملي بيتك بقى بالخير. جميله قوي، مش مكلفه نهائي. يعني انا هنا عملت كيلو من الدقيق، كلفني يعني انا كل اللي اتكلفته كيلو دقيق وباكت خميره، مش اكتر من كده. ورمالي بقى الكميه ديت كلها. شوفي بقى، لو هتشتريها من الفرنه بتاعه الفينو هتشتري الواحده ب2 جنيه. شوفي انت بقى وفرتي قد ايه وفرحتي ولادك في البيت. ادعميني بلايك واشتراك في القناه وتفعيل الجرس على الكل عشان يوصلك كل الفيديوهات. ونبدا نقول بسم الله. معايا هنا كيلو من الدقيق، حطيت عليه معلقه من الملح وباكت خميره. نحط بقى 3 معالق من السكر. لو هتعملي هنا القرص بالجبنة هتحطي معلقة واحدة بس من السكر. ممكن تسيبيها سادة، تحطي برضو 3 معالق سكر وتبقى سادة، يعني ممكن ما تحشاش خالص. تمام. حطيت هنا بقى 4 معالق سمسم محمص. السمسم هنا بيديها طعم جميل قوي. اقلب بقى المكونات الجافة كلها مع بعضها كده. معايا هنا بقى كوباية الا ربع من السمنة. حطيت عليها هنا ربع كوباية زيت. يا سلام بقى لو سمنة بلدي، يا سلام يا سلام. هتديها طعم جميل جدا. حطينا هنا بقى كده كوباية من السمنة على الزيت زي ما قلت لكم. هنقلبهم بقى كويس. لازم نغلف الدقيق كله بالسمنة. تمام كده. ابتدي هنا بقى انزل المية واحدة واحدة كده. هنشوف الكيلو من الدقيق هياخد معانا مية قد ايه. المية معانا هنا دافية. تمام كده بقى، شوية شوية كده ونعجن. احنا هنا ما بنعجنش، احنا بس بنلم الدقيق مش اكتر. ابتدي هنا بقى اشتغل بايدي كده. بصوا، بلم بس الدقيق مش اكتر. يعني احنا هنعجن فيها حوالي دقيقتين بس. والعجينة هنا مش هنسيبها تخمر. خدت معايا هنا بقى كوبايتين من المية الدافية. كيلو دقيق خد كوبايتين مية دافية. يبقى هنا كيلو دقيق حطينا عليه 4 معالق سمسم وباكت خميرة ومعلقة ملح و3 معالق من السكر. تمام. العجينة لمت معانا وبقت جميلة اهي. هسيبها ترتاح بس 10 دقايق، مش هتخمر، ترتاح بس. ما تنسوش يا جماعة دعمكم للقناة. معايا هنا بقى معلقتين من السمسم. حط عليها معلقة سكر وانزل بشوية زيت صغيرين كده واقلب بقى. هتشوفوا دلوقتي هنعمل بيها ايه الخلطة دي. معايا هنا بقى ملبن كان عندي في الفريزر، كان عندي حتة كده بصراحة قلت اما استخدمها. وادي السمسم. والعجينة هنا هيك ما خمرتش معانا، احنا سيبناها بس ارتاحت 10 دقايق. نكورها بقى كده كور متساوية. نحاول نسويها بقى على قد ما نقدر كده عشان كلها تبقى سوا واحد. تمام كده. هكمل انا بقى الكمية كلها.
الكيلو بقى من الدقيق. بصوا رمى كمية قد ايه، ما شاء الله كمية كبيرة مش قليلة. معايا هنا بقى صينية دهنها زيت. ابتدي بقى امسك كده واحدة واحدة واجوفها من الوسط كده، واحط فيها بقى هنا كده الملبن، وانزلها في السمسم، واحطها بقى في الصينية. ممكن طبعا تحشيها عجوة، ممكن جبنة، ممكن شوية سكر وخلاص، ممكن تسيبيها سادة، اللي يريحك اعمليه. هنا كده بقى ملينا اول صينية معانا اهي. العجينة جميلة جدا وطرية خالص في ايديا. ابتدي بقى اعمل الصينية التانية. الفرن هنا انا مولعاه مسبقا على درجة حرارة 200. تمام، هنا بقى كملت الكمية اهي. ادخلها بقى الفرن لمدة 10 دقايق على الرف اللي في الوسط. اول ما تاخد لون من تحت اولع الشواية. خلي عينك عليها بقى عشان ما تتحرقش منك، لان السمسم معاه سكر فممكن تتحرق منك، تتلسع منك على طول، فخلي بالك. بص الله على جمالها، تفتح النفس، جميلة قوي واقتصادية. يعني ب15 جنيه عملنا الكمية دي كلها. شوفي بقى وفرتي قد ايه. الملبن هنا جميل في الوسط، بصوا بسم الله ما شاء الله، جميل جدا. هنا بقى عملت كوباية شاي كده وقلت اما افطر بقى بالحاجة اللي انا تعبت فيها دي. هي بصراحة يعني ما خدتش في ايدي 10 دقايق بالظبط، كنت مخلصة كل حاجة. يعني 10 دقايق في العجن والتحضير و10 دقايق في الفرن، ويا سلام على الجمال. القناة يا جماعة محتواها جميل جدا، اتمنى تشرفوني فيها. الفيديوهات كلها تعجبكم بإذن الله. ما تنسوش بقى تدعموني بلايك عشان الفيديو يترفع لغيركم. بحبكم في الله، واقول لكم بقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في رعاية الله يا حبايبي. باي باي.